الا كنتي في الضبابه دابا، انت في وقيته في حياتك وعندي want وباغي développer، باغي تزيد، ما كاينش les opportunités، ما كاينش والو، حاول. كاينه واحد الايه في القران اللي غتعاود تبدا تشد الطريق ديال ال authenticité وانك تكون صادق مع راسك و développer ديك ال discipline، inner discipline. كتقول لك: واخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا واخرا سيئا عسى الله ان يتوب عليهم ان الله غفور رحيم. كما في سورة التوبه. so انك في اللحظة غير ملي كتعترف بالذنوب ديالك، كتبدا تحاول تاخذ واحد small action كما قلنا في ال live اللي فات، انك كتبدا تاكل مزيان، تفرج في ال social media شي حاجة زوينة نقيه، يعني ملي كتدخل اشياء صالحه، ما بقيتيش غير كتدخل التخربيق اللي غيفسد لك ال mind ديالك ولا يفسد لك قلبك، تولي حاسس الروح بشي ديالك. كره ولا حاسس بشي حاجة ثقيله، وتولي عاوتاني تاكل مزيان كما قلناها، تريني مزيان، تمشي تحرك ال body ديالك. الا ما كنتيش قادر تمشي، تمشى، حاول دير شي حاجه، شم الهواء نقي. خلي take some الدم يجري. action، good action towards yourself. حاول تولي تهضر مع الناس، تنقل لهم واحد l'énergie زوينة من خلال الهضرة ديالك. حاول تبدا تسيبورتي يعني بداك الشيء المتاح قدام عينيك. اوتوماتيك وانت معترف انك درتي X، انك انت داير Y مثلا، ما كديرش هادي، ما كديرش هادي، اعترف بها وخليك صادق معها: انا ما تنديرش. automatiquement هنا غادي تلقى حتى الله سبحانه غيدعمك ان شاء الله، غادي يتوب عليك وغادي تافونسي مزيان وغتلقى الحياة بدات كتفتح وانت كتاخذ same action و you improve yourself، وانت غادي وغادي وتبقى غادي في هذا المسار هذا الى ما لا نهايه.